الله الرحمن الرحيم إنا كل شيء خلقناه بقدر كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياءكم فهل من مدكر وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستقر إن المتقين في جنات ونهر بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان علمه البيان
الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى